السلام عليكم، أهلا وسهلا، مرحبا بكم معي أخواتي في وصفة جديدة. معكم شهيوات لبنى أم مهدي. نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وأنتم كتشاهدوا هاد لا فيديو. فاليوم إن شاء الله جيت نقترح عليكم فطائر لوجبة الكوتي بعصير البرتقال. كيجيو خفاف رطبين، مكوناتهم بسيطة كيف ما عودتكم دائما، اقتصاديين وفي متناول الجميع. فكنتمنى إن شاء الله وصفة اليوم تنال إعجابكم وتوصلوها لأكبر عدد من اللايكات. بلا ما نطول عليكم ندوزو مباشرة تعرفوا معايا على المكونات وطريقة التحضير ونبداو ان شاء الله. فغنعطيكم الطريقه مباشره وفي نفس الوقت غنذكر لكم المكونات. في اناء اللي غنخدم فيه او في بول غنفرغ كاس من عصير البرتقال بدرجه حراره المطبخ. نفس الكاس غنوزن به كاس من الماء دافئ، ثم غادي نضيفو نصف كاس من السكر حبيبات، كيس من سكر منسم بالفانيلا من فئه 7.5 غرام. ممكن انكم تنكهوا بقشور الحامض او قشور البرتقال. وغادي نضيفو حبه بيض واحده. جميع المكونات من الأحسن أنها تكون بدرجة الغرفة اللي كتخدموا فيها باش يختمر معكم العجين بسهولة. ثم غادي نفرغ ملعقة كبيرة من خميرة الخبز أو خميرة حبيبات أو خميرة فورية، ثم ندمج هاد العناصر مع بعضها بشكل جيد. بالنسبة للكأس اللي خدمت به هو كأس العنبة أو كأس الشاي بحجم متوسط اللي كيوزن 125 مليلتر. ثم نضيفو نصف كأس من زيت نباتية مع كأس من الفينو أو دقيق القمح الصلب الناعم جدا. ندخل هاد المكونات الأخيرة مع الخليط. بالنسبة لهاد الإضافة ديال الفينو كتعطي لهاد الفطائر أو لهاد القراش لواحد المذاق ممتاز جدا. فأنا في الغالب كنضيف الفينو في جميع أنواع الفطائر اللي كنحضر. ثم غنستمر بإضافة الطحين الأبيض أو دقيق الفورس، نوعية ممتازة. ضفت الكأس الأول، ضفت معاه كيس من خميرة الحلويات من فئة 7 غرام أو 8 غرام. بالنسبة لخميرة الحلويات كتسرع علينا عملية الاختمار، بالخصوص يعني في هذه الأجواء الباردة غياخد معكم مدة طويلة. من الأفضل أنكم تضيفوا الخميرة أو خميرة الحلويات. ونستمر دائما بإضافة الطحين حتى يتجمع لينا العجين. فغير كنجمعوه فقط، كنتوقفوا ما كندلكوش، لان هذا النوع من الفطائر ما كيحتاجش الدليك، غير كيتجمع ونحسوا اننا حصلنا على عجينه رطبه خفيفه ما كتلتصقش في اليدين، وفي نفس الوقت تكون سهله التشكيل. فهنا مازال خاصني شويه الطحين، غادي نستمر هكا كنضيف. ومن طبيعه الحال كتلاحظوا الا كان مازال خاصكم كتضيفوا. فهذا هو قوام العجين النهائي، كيكون خفيف نوعا ما. غنغطي عليه بالبلاستيك ونخليه يختمر. كتضيفوا ليه واحد المنديل من الفوق باش دغيا يختمر معاكم. كان الجو بارد بزاف، من الاحسن انكم توضعوه في الفرن اللي تكونوا سخنتوه على 50 درجه او 40 درجه. طفيو عليه، دخلوا العجين، كياخد معكم تقريبا ربع ساعه وكيختمر. هنا من بعد ما كيضاف الحجم تاعو بشكل جيد تقريبا على 4 أو 3، كنفرغوا من الهواء او من الغازات وكنشكلوا منه كرات متساوية الحجم. إلا حسيتوا أن العجين كتلتصق لكم في يدكم، هنا كتدهنوهم بالقليل من الزيت، ثم كتقطعوا العجين وتشكلوا بهذا الشكل اللي لاحظتوا معايا، دوائر أو كرات، وكنوضعهم في صينية الفرن اللي كنفرش ليها ورق الطهي أو كدهنوها بالقليل من الزيت. كان عندكم الميزان من الأحسن أنكم تستعملوه باش يجيكم الوحدات في نفس القياس. ما كانش عندكم فعينكم ميزانكم. كل مره كنمرر يدي في الزيت وكنشكل او كنقطع العجين ونشكلو كره. الا بغيتو توزنوهم هكا كتعملوا فيهم ما بين 60 و 70 غرام، كيجي الحجم تاعهم متوسط. وكنخليو واحد المسافه ما بيناتهم لان غنخليهم يختمروا المره الثانيه حتى يضاعف الحجم تاعهم. من بعد ما كنكمل تشكيل العجين غادي نضغط عليهم هكا من الفوق باطراف الاصابع، نغطي عليهم ونخليهم تقريبا واحد 20 دقيقه لان الجو بارد. في حاله كان الجو سخون فياخذوا معكم تقريبا 5 دقائق وكيختمروا، لان في المره الاولى راه اختمروا يعني الوقت الكافي. ثم ناخذ صفار بيضه ونضيف لها القهوه سريعه الذوبان اللي كنخففها بالقليل من الماء.
كنخلطهم هكا مع بعضهم. بالنسبة للقهوة كتعطينا واحد اللون غامق جميل بزاف لهاد الفطائر. ممكن أنكم تضيفوا غير ملعقة صغيرة من الحليب أو قطرات من الخل الأبيض. صافي غادي ندهنهم، كدهنوهم غير بشوية من الفوق، والفران كنكون سخناه من قبل على 180 درجة من الأسفل ومن الأعلى. البنات اللي عندهم الفرن العادي فغتشعلوا عليه من التحت على درجة حرارة متوسطة مدة 5 دقائق حتى يبان لكم أنه سخن مزيان. فهنا من بعد ما غندهنهم كاملين غادي نرش عليهم الكاوكاو كونكاسي. ممكن أنكم يعني تضيفوا من الفوق الزنجلان أو السمسم أو لوز إيفيلي. أما طريقة الطهي فسهلة جدا. كنخليوهم بالنسبة للفران أو الفرن الكهربائي كتشعلوا عليهم من الفوق ومن التحت على درجة حرارة متوسطة 200 درجة أو 180. كياخدوا معكم تقريبا 20 دقيقة حتى 25 دقيقة كيكونوا واجدين. البنات اللي عندهم الفرن العادي أو الفرن الغازي فغتشعلوا عليهم من الأسفل فقط على درجة حرارة متوسطة حتى يبانوا لكم تحمروا من التحت ومن الجوانب. من بعد شعلوا عليهم من الفوق على درجة حرارة مهيلة حتى يبانوا لكم انهم يعني تحمروا. صافي وخرجوهم. وهذا شكلهم النهائي من بعد ما خرجتهم من الفران. كيجيو خفاف رطبين اسفنجيين قطنيين، مكوناتهم بسيطة وفي متناول الجميع بواحد المكون اللي هو البرتقال اللي هذا وقته حاليا متواجد بكثرة. فكنتمنى ان شاء الله انكم تجربوهم بهذه الطريقة. فعلا فطائر اللي كتستحق التجربة وكتعطي ما شاء الله كمية كبيرة. فهنا عطاتني تقريبا 2 ديال الطاوات. فإلا عجبكم اقتراح اليوم نتمنى كيف العادة توصلوه لأكبر عدد من اللايكات، بارطاجيوه مع أهلكم ومعارفكم. وهنا كيف العادة فتحت لكم وحدة باش تشوفوا القوام ديالهم كيفاش كيجي من الداخل. كنشكركم على حسن المتابعة. ملتقانا سيتجدد بكم غدا إن شاء الله مع وصفة جديدة واقتراح جديد. خليتكم في أمان الله. مع السلامة.